قعدي معاه بهذيك الطريقة اللي راني نخدم فيها انا وتشوفي كيفاش تتبدل. هنا حبيت نعطي لكم motivation، جبت شوية تاع les commandes لهنا، ان شاء الله راح نريقليهم، ندير لهم الاخر تاعهم، la pression تاعهم. وحبيت نشارك معكم نقول لكم كيفاش تتعاملي مع طريقه مع شركة التوصيل. هذه حاجة بزاف مهمة. ان شاء الله باذن الله اليوم راح نقول لكم كيفاش تعاملوا. شوفي اول حاجة كيفاش تختاري شركة التوصيل تاعك. انايا عن نفسي نقول لكم اول حاجة تركزي فيها شركة التوصيل اللي تكون قريبه ليك، parce que في بداية المشروع راح يجيك واعر انك surtout اللي خيطو تخيطي تروحي تبعدي شركة توصيل. لكن اول حاجة ضرورية تحوسي عليها في بدايتك على اللي تكون قريبه. ومن بعد كيفاش تجيك اللي تكون عندها سومه حابطه. mais وشنو اللي تكون عندها سومه حابطه؟ ما حبيتش نذكر اسماء شركات التوصيل هكا عندهم سومه حابطه يعني ولا. المهم نقول لكم اللي تكون عندها سومه حابطه، ديري في بالك باللي في وقت العواشير راح تكون بزاف chargé ال système تاعها، تسمى ثقيل باش يلحق لك بزاف هكا. انا شخصيا نتعامل مع ياليدين، malgré ال prix تاعها طالع طالع، mais تلحق لك. يعني كاين شوية وين ما يكون هكا défaut، mais في العواشر كامل راح تلحق لك لا قريبه 24 ساعه، تما في نهار راح يكون ال colis عند مولا. حاجة واحدة اخرى حبيباتي، انا حبيت نوري لكم هذاك ال colis، بعثوا لها زوج مرات. نقول لك ما تفشليش كي يوليك ال retour، زوج مرات بعثوه لها وما داتوش. ما تفشليش، بصح ما تفشليش، راح تجي مولاتو. المهم حبيباتي، على بالي بلي ال retour راح يضر بزاف من الناس اللي تخدم sur commande. المهم كيفاش نتعاملوا مع شركة التوصيل؟ اكيد تروحي شركة التوصيل قولها حبيت نحل compte معاك، ما حاش تخلصي. اكيد كي تروحي تحلي compte تروحي عندها، من بعد هي تقول لك جيبي لي، كاين اللي يقول لك جيبي لي شهادة ميلاد، كاين اللي يقول لك جيبي لي الاقامة وكامل هاد العفايس. mais معايا ليدين انا ما ديت والو، juste الكنية تاعي وسينيت واحد الورق و c'est bon. يولي تعطي لك واحد ال site تدخلي فيه، ولي تكتبي الاسم، اللقب تاع الانسانة اللي كوموندات عليك، numéro تاع التليفون والبلديه والولايه، وتكتبي التوصيل الى سواء نتيا من عندك ولا من عندها. اكيد التوصيل généralement يكون من عند الزبون. انتيا كي تروحي تمدي l'article تاعك، par exemple l'article ديال 350 الف زائد التوصيل، التوصيل ماشي داخل في 350 الف، فهميني حبيبتي، هاي تخدمي. كاين حاجة واحدة اخرى مهمه، سمحوا لي صوتي عبالكم راني عيانه وجدت لكم la vidéo. كاين حاجة واحدة اخرى، الا كانت عندك l'imprimante في الدار تقدري ديري l'impression تاع الورقة هذيك اللي وريتها لكم، ال bordereau هذاك من الفوق في الدار. الا ما كانتش عندك l'imprimante، اكيد هذيك الورقة راح روحي تما يمبريموها لك. وشنو عندها دراهمها، تسمى عندها budget واقع 60 دورو ولا يدوها. تاني دراهم كي تكوني ماركيه مع شركة التوصيل، الدراهم هادوك يجيبهم لك livreur، يقعدوا هما compte عندهم، تقدري تخليهم يتلموا. هي دراهم ما كاينش كيما يتلموا، تخليهم يتلموا هكا خمسة ستة سبعة. mais بصح الا كنتي في بدايتك وتسحقي باش تشري القماش اكيد تعاودي تجبديهم. mais دراهم ملاح كي يتلموا خمسة ستة سبعة وتجبديهم على ضربة. كاين حتى اللي يخلو 20 30 مليون يكبروا لهم، parce que شغل compte محفوظ عندك، وقتك راكي ماركيه معاهم كل شيء يعني مريقلو، وراح دائما تراقبي انت في ال système هذاك اللي يعطوه لك هذيك الشركه، تراقبي في ال système. هنايا ديتكم l'atelier ماشي تاعي، هذه تاع خويا. ديتكم حبيت ندير لكم جولة، قالت لي كاين وحده ديري جوله. شوفي خويا عنده خدمة spéciale، الخدمة تاعو يخدم كل وحده droite مقابل وحده surjet، تسمى هاد الطريقة façon مليحه. عن كل وحده تخدم في ال droite عندها وحده تسورجي لها الخدمة تاعها، هكا تكون متفاهمه، خير ما تكون surjet وحده و droite وحده، زوج les surgets في atelier complet. تسمى هو ربعه droite ربعه surjet، كل وحده تخدم راح تسورجي لها. هذه طريقه مليحة باش الخدمة دائما تزيد، surtout لصحاب الحبه. دائما في الاخير ندير لكم motivation، نقول لك حبيبتي اللي مازالكي قاعدة راقده، نقول لك حبيبتي نوضي تخدمي. الناس راهي طايره، الناس راهي تخدم، الناس راهي تدخل دراهم، الناس راهي تسعى. كي تخرجي تشوفيهم يشرو هكا كون تقولي منهم يجيبوا دراهم، راهم يخدموا، راهم يتعبوا. هنا ما تنساوش تروحوا للانستغرام. ولحقنا نهاية la vidéo، نقول لكم الى اللقاء.